اضغط على الرقم 0. عزيزي المشترك، سيتم تسجيل هذه المكالمة لأغراض الجودة. يرجى الانتظار حتى يرد عليك موظف الخدمة بعد قليل. الو، السلام عليكم. اهلا وسهلا. شلونك اخو؟ زين، سؤال ثاني اذا ممكن. اني خالتي بالنرويج، هناك بالنرويج، تقول اكو عندنا هواي خدمات، يعني مال خدمات حلوة نازله. انتم خدماتكم شو يعني؟ نفسها ما تتغير؟ ما عندكم خدمات جديدة حلوة؟ شلون يعني ما عندنا خدمات ما تتغير؟ يعني مثلا تتابع الخدمات؟ انا متابعتهم كلهن، بس انتم لو تنزلون مثلا خدمة جديدة حديثه متطورة، مثلا خدمة زوجني. خدمة شنو؟ خدمة زوجني. زوجني؟ زوجني، يعني اضغط رقم 1 للمطلقات، رقم 2 للارامل. ما عندكم هيك خدمة يعني تنزل؟ والله عزيزتي ما اعتقد عندنا هيك خدمة. يعني تسهيل امر، يعني مثل اقول لك، مثل ما نقول تسهيل امر. مثلا هسه اني عندي 5 خوات واني السادسة وكلنا مطلقات، يعني تسهيل امر تسوون لنا هالخدمه. تسهيل امر، والله انا اطرح الفكرة هاي اللي ذكرتيها. فدوى لعمرك، اي والله، يعني هواي عندنا عوانس، والله العظيم نصنا هسه متزوجات، هاي اللي بيها سحر، هاي اللي ما اعرف شنو، هاي الارملة، هاي الكاتلها الضيم، هاي طاقها الجفاف. يا عمي والله تسهيل امر سوونا اذا ممكن. ان شاء الله. يا بعد عمر. ارفع مقترحك ان شاء الله. فدوى لقلبك، فدوى والله، انت مبين قلبك طيب وورده، فدوى لعمرك اروح. شكرا جزيلا. يا عمري، تحياتي الك وتحياتي لجميع الكادر، وربي يحفظكم ان شاء الله. شكرا جزيلا. فدوى لقلبك. لا تسلم لي، واني معاك نغومه نغم اني. اهلا وسهلا. تحياتي، مع السلامة. شكرا شكرا. الله معاك. يا عمري.